ممكن تقول لي ايه الحاجة المشتركة او وجه الشبه في الصورتين اللي قدامك دول؟ على فكرة ممكن توقف الفيديو لو حابب علشان تركز اكتر، بس حتى لو ما عرفتش سيب الفيديو شغال وانا هقولك ايه وجه الشبه ما بينهم. بس قبل ما اجاوبك قول لي كده، ما لاحظتش اي حاجة غريبة فيهم؟ زي انهم اتنين مش حقيقيين مثلا؟ ايوه بالظبط زي ما انت سمعت كده، الصورتين دول لاشخاص مش حقيقيين ومش موجودين اصلا، او بمعنى اصح الصورتين دول لاشخاص ابتكرهم ذكاء اصطناعي. ده موقع اسمه This Person Does Not Exist. الموقع ده بمجرد ما تفتحه هتلاقي صورة لشخص مش حقيقي، وكل ما تعمل ريفرش للموقع هتظهر لك صورة جديدة لشخص مش حقيقي برضه. ولو عاوز تعرف ازاي ده بيحصل، بص كده في اخر الصورة من تحت في الجنب كده هتلاقي جملة Imagined by Jans، أو تم ابتكارها عن طريق خوارزميات جان، واللي هي اختصار لكلمة Generative Adversarial Networks أو شبكات الخصومة التوليدية. وقبل ما ابتدي أشرح لك إزاي الخوارزمية دي بتشتغل، لازم الأول تعرف حاجتين مهمين جدا. أول حاجة هي كلمة خوارزمية، ودي بيكون المقصود بيها مجموعة الخطوات اللي بتبرمج عليها أي جهاز علشان يعمل مهمة معينة. يعني مثلا المنبه اللي انت بتظبطه علشان تصحى الصبح، انت بتقول للمنبه صحيني الساعة 6 الصبح مثلا، بس لو ما صحتش سيبني انام 10 دقايق وصحيني. طيب ولو ما صحتش برضو سيبني انام 10 دقايق وصحيني تاني عادي. يعني اهي الخطوات دي اللي برمجت عليها المنبه اللي في موبايلك تقدر تقول عليها خوارزمية. والمهمة اللي كانت مطلوبة من الخوارزمية دي انها تصحيك من النوم. نيجي بقى لتاني حاجة وهي كلمة نتوركس، والمقصود بيها الشبكات. ثانك يو جوجل ترانسليت. بس الشبكات هنا المقصود بيها الشبكات العصبية الصناعية أو الارتفيشال نيورال نتوركس، ودي فكرتها ببساطة متاخدة من الخلايا العصبية اللي في مخنا، لأن علماء الرياضيات كانوا مهووسين طول الوقت بأنهم يعرفوا الإنسان بيفكر إزاي ويخترعوا آلة تكون بتفكر زيه، ومش بس تفكر، لا ده كمان تتعلم من أخطائها علشان ما تكررهاش تاني في المستقبل. ومن هنا جات فكرة تقليد الخلايا العصبية اللي من خلالها بنقدر نحفظ ونتعلم ونحلل كل حاجة. يعني لو وريتك الصورة دي وقلت لك ايه اللي انت شايفه في الصورة، انت على طول عرفت ان اول صف ده رقم 1، تاني صف رقم 2، وهكذا. انت عرفت ده ازاي؟ هي دي وظيفة الخلايا العصبية. انت قدرت تميز كل رقم رغم اختلاف طريقة كتابته لانك شفت اشكال كتير جدا لكل رقم قبل كده. ودي نفس وظيفة الشبكات العصبية الصناعية، لازم تدخل لها بيانات ومعلومات كتير جدا وهي تحللها وتفهمها علشان تديلك النتيجة اللي انت عايزها. يعني عمرك سألت نفسك ازاي لما بتنزل صورة ليك انت وواحد صاحبك على فيسبوك بتلاقي فيسبوك عارف مين صاحبك ده؟ ومش كده وبس، ده كمان بيقولك تحب اعمل منشن لفلان الفلاني اللي موجود معاك في الصورة، او اللي اتعرف على صاحبك ده بقى شبكات عصبية صناعية. بس السؤال ازاي الشبكات العصبية الصناعية دي بتتعرف على الناس؟ بص يا سيدي، مبدئيا كده لازم تعرف ان الشبكة العصبية الصناعية دي بتكون عبارة عن طبقات او لايرز. اول طبقة فيها بتكون الانبوت لاير، ودي الطبقة اللي بتستقبل البيانات والمعلومات سواء كانت صور او كتابة او ايا كانت البيانات اللي انت عايزها. حاجة كده شبه العينين، مع اختلاف انه مش بيشوف الصور زي ما احنا بنشوفها، هو بيشوفها عبارة عن نقط كده او بيكسلز. واخر طبقة بتكون الاوتبوت لاير، ودي الطبقة اللي بتدي لك النتيجة النهائية اللي انت طالبها منه. وبين الطبقتين دول بيكون في مجموعة طبقات بتحلل كل البيانات اللي انت دخلتها. يعني مثلا لو اديت لشبكة عصبية صناعية رقم 9 وقلت له اعرف لي ايه اللي مكتوب ده، اول طبقة هتقوم تاخد الصورة وتدور فيها على النقط او البيكسلز اللي درجة لونها قريب من بعض، وبعد كده تروح مودياها على الطبقة اللي بعدها. تقوم الطبقة الجديدة دي تدور في البيكسلز اللي جات لها على اي خطوط او دوائر او اي اشكال هندسية، فتكتشف ان في دايرة وخط رأسي بس مايل شوية، تقوم بعتها على الطبقة اللي وراها على طول. تقوم الطبقة الجديدة دي برضو تشوف العلاقة بين الدايرة والخط الرأسي. يعني مثلا لو الخط الرأسي ده فوق الدايرة يبقى ده رقم 6، لكن لو كان تحت الدايرة يبقى ده رقم 9. فتقوم الاوتبوت لاير دي تقول لك اتفضل ده رقم 9. وده تقريبا نفس اللي بيحصل معاك في صور الفيسبوك بس بشكل مبسط شوية. ودي كانت اهم حاجة محتاج تفهمها في الخوارزمية، لان الخوارزمية دي عبارة عن شبكتين عصبيتين صناعيتين زي ما هو باين من اسمها، شبكات الخصومة التوليدية. شبكة المولد أو الجينيريتور، ودي بتكون المسؤولة عن عملية ابتكار الصور، والشبكة التانية اللي هي شبكة الخصم، ودي مسؤوليتها إنها تاخد الصور اللي ابتكرتها شبكة المولد وتقارنها مع صور البشر الحقيقيين اللي هي اتدربت أصلا عليها من قبل كده. فلو لقت الصورة بتاعت المولد دي مزيفة أو فيها أي حاجة غريبة بترجعها تاني لشبكة المولد بكل الملاحظات اللي مخليها الصورة دي مش حقيقية. فتقوم شبكة المولد تاخد الملاحظات دي
وتعدل تاني في الصورة وتقوم بعتها تاني لشبكة الخصم، وهكذا بقى لحد ما شبكة المولد تبتكر صورة حقيقية ما تقدرش شبكة الخصم تكتشف انها صورة مزيفة. واحد هيسألني ويقول لي بس ازاي شبكة المولد بتبتكر صور اشخاص مش موجودين من العدم كده؟ ده سؤال حلو، لان ابتكار الصور مش بيكون من العدم اصلا. الموضوع بيبقى عبارة عن عملية دمج لصور ناس حقيقيين، وبيتاخد من كل صورة فيهم صفة او ملامح معينة علشان تكون النتيجة في الاخر صورة شخص مش موجود بس واخد صفات ناس حقيقيين. طيب يعني ايه بقى الكلام ده؟ عارف لما بتشوف طفل لسه مولود عندك في العيلة فتقول الواد ده واخد عيون امه بس واخد من ابوه مناخيره؟ هو ده بقى اللي شبكة المولد بتتبرمج عليه، كأنها بتاخد الدي ان ايه من كل شخص وتضربهم في الخلاط علشان تطلع لك صور ناس مش موجودة اصلا. يعني بيدخل لها صور ناس حقيقيين ويتقال لها خدي من صور المصدر ايه مثلا صفات زي الجنس والعمر وطول الشعر والوضعية، وخدي اي صفات تانية مش مذكورة من صور المصدر بي، وبتكون النتيجة زي اللي انت شايفها قدامك دي. موضوع مبهر مش كده؟ في الحقيقة خوارزميات جيانز ابتكار وطفرة مهمة في مجال التكنولوجيا، وليه استخدامات تانية مهمة زي استخدامها في تقنية الديب فيك اللي بقى رائج جدا في صناعة السينما، زي ما حصل مع الممثل بول ووكر بعد ما مات وشفناه بعد كده في الجزء السابع من فيلم فاست اند فيوريوس. بس في نفس الوقت التطور والتكنولوجيا دي ممكن يبقى ليها استخدامات تانية شمال، ما انت بعد كده مش هتعرف اذا كان اللي بيتواصل معاك على فيسبوك ولا انستجرام ده شخص حقيقي ولا شخص مزيف. يعني مش ممكن يكون عندك حد دلوقتي على فيسبوك حاطط صور شخص مش موجود علشان يبتزك او ينصب عليك. علشان كده انا عاوز اقولك حاجة مهمة جدا. الحاجة المهمة انك تدخل على القناة عشان تشوف الفيديوهات اللي فاتت وتعمل سبسكرايب علشان تشوف الفيديوهات اللي هننزلها جديد. واشوفك الاسبوع الجاي يا بطل.